Oui استاذه. Jamais شفتك في الكلاسة. ما اسمك؟ استاذه ما عرفتينيش؟ لا ما عرفتكش. من انت؟ انا تاع الحان وشباب. الحان وشباب تاع اللي غنوا؟ انت مغني؟ اه غني استاذه. هيا غني تشوف. غلق فمك. الضحك بلا سبب من قلة الأدب. اي صاي غادي نغني. قليل الأدب. صاي غادي نغني تاع خالد. أسرع، الحصة راحت غير ضحك. غادي يجيك تما.